ايوه. بقية بحياتكم مستر قيصر؟ بحياتك الباقي مين معي؟ أنا جوليات، تذكرتني؟ الصحفية اللي بتشتغل برايتر. أهلا وسهلا، يا أهلين. بدي إجي على العزا، عم بسأل الصبح بيكون أفضل مو هيك؟ فينا ندردش كلمتين؟ العزا خلص،